جماد ليس له لسان، وشيء يهتف باسمك يسبح بحمدك. أما أنا الإنسان شح لساني بذكرك. يا رب خذ بيدي حتى تنصهر في قلب الأحجار. وهبتني عينين ولسانا وشفتين، لكني نظرت بهما إلى ما لا يرضيك. رغم أني قرأت في كتابك يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، رغم أني سمعت خطابك لا تخون الله والرسول. عينين نظرت بهما إلى ما لا يرضيك، ولسان نطق بما يؤذيك. إلهي إلهي اغفر لي خطأي وعمدي وإسرافي في أمري. اجذبني إلى طاعتك كما يجذب المغناطيس الحديد. غمرني بحبك، املأ حياتي بطاعتك، قربني منك كما أنت أقرب إلي من حبل الوريد. إلهي أخبرتنا بعنايتك ولطفك الكريم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. الله لطيف بعباده، أنت الرحيم ولن تتركنا، أنت اللطيف ولن تضيعنا، أنت العفو أنت الغفور، أنت العزيز أنت الرحيم. رباه رباه إن كان في قلبي مرض فأنت الطبيب، أنت الشافي وأنت الحبيب. كل شيء في الكون يدلني عليك، كل شيء يصدح هذا خلق الله. قلت وقولك الحق، يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحانك ما قدرناك حق قدرك وما عبدناك حق عبادتك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.